لما نلاقي اتنين شباب واحد فيهم يقتل التاني عشان بس اختلفوا على 5 جنيه. لما نلاقي زوج وزوجة بيتطلقوا عشان اختلفوا التلفزيون يتحط في الأوضة ولا في الصالة. عشان نلاقي واحد بيقتل واحدة عشان هو حبها، ولما حب يتقدم لها أهلها رفضوا وهي سمعت كلام أهلها يقتلها. يبقى بالظبط الوقت ده هو اللي تنبأ بيه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لما قال للصحابة في حديث فيما معناه: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة على قصعتها. يعني إيه؟ يعني بالظبط انتوا هيجي عليكم وقت الخير بتاعكم هيبقى زي كده طبق الفتة، وكل الأمم هتيجي عشان تاكل منه. الأمم الكافرة هتيجي تاكل من الخير ده بتاع المسلمين. فراحوا الصحابة سألوه: هو من قلة يا رسول الله؟ هم المسلمين في الوقت ده هيكونوا قليلين والكفار هم هيكونوا كتير؟ الرسول قال لهم: لا، ولكن هم كثير ولكن غثاء كغثاء السيل. يعني ايه؟ عارفين السيول كده لما بتيجي وتكسر الدنيا، وتيجي بعد كده المية تبقى محملة ببعض المخلفات، شوية ورق شجر على شوية خشب متكسر على شوية بلاستيكات. قالك بالظبط المسلمين في الوقت ده هيكونوا غثاء كغثاء السيل. يعني ايه؟ يعني هيكونوا الخامة بتاعتهم هشة، هيكون الجودة بتاعتهم هشة، هتكون قلوبهم دي أصابها الوهن. يعني إيه الوهن يا رسول الله؟ يعني حب الدنيا وكراهية الموت. يعني إيه حب الدنيا؟ يعني كل واحد فيهم بيقول يلا نفسي، يعني كل واحد فيهم حاطط الدنيا دي في قلبه مش في ايده. يعني الدين قليل في قلوبهم. الصحابة زمان لما كانوا يخشوا الحروب كانوا الكفار يقولوا عليهم: احنا بنحارب قوم بيحبوا الموت زي ما احنا بنحب الحياة. الصحابة زمان كانوا بيخشوا في الحروب وبيبقوا عايزين يتقتلوا، لدرجة ان هم كانوا بيقولوا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: احنا لما دخلنا الاسلام ما دخلناش عشان الغنائم، ولكن دخلنا عشان ناخد ضربة هنا، علشان ناخد ضربة في رقبتنا، عشان نموت، عشان نستشهد. فراح ربنا سبحانه وتعالى خلاهم ينتصروا في الحروب دي وكمان ياخدوا الدنيا. ولكنهم لما اخدوا الدنيا ما حطوش الدنيا غير في ايديهم، ما حطوش الدنيا في قلوبهم، لذلك كانوا عايشين أعزة مش أذلة. لكن لما تحط الدنيا وحب الدنيا في قلبك فتلاقي نفسك بعد كده أي خناقة تخش فيها بتقول يلا نفسي فيها. من الآخر كده يا جماعة، لما تخش في أي خناقة أو تخش في أي مشكلة مع شخص، شوف المشكلة دي هل هي متعلقة بالحلال والحرام؟ وفي الحالة دي ده أنت من أول ما هتخش المشكلة دي ولحد ما تخلص وأنت في طاعة. ليه؟ لأن غضبك في الوقت ده هو غضب عشان ربنا، زي ما كان سيدنا النبي كان لا يغضب إلا إذا انتهك حد من حدود الله. ففي الحالة دي لا، أنت تقف مع الحق وتدافع وتعمل طاقة فيه. ليه؟ لأنها كلها طاعات، كلها حسنات من أول المشكلة لآخرها. ولكن لما المشكلة اللي احنا بنخش فيها دي أنا عايزة فيها بس أقول إن أنا الأفضل، أقول إن أنا اللي صح، أقول إن أنا من عيلة فلان عشان كده المفروض إن هو يسمع كلامي، أنا هعلمه ازاي ما يعمل كده معايا تاني مع اسياده، وهكذا. كل ما الاقي ان انا في المشكله عايزه اوصل لكده، خد بالك افتكر قول ربنا سبحانه وتعالى لسيدنا داود: بسم الله الرحمن الرحيم: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. صدق الله العظيم. من آخر كده يا جماعة، لو انتصرت في مشكلة ما بينك وما بين شخص بسبب ان انت بتعلي فيها النفس، عايز تثبت فيها ان انت اللي افضل، افتكر في الحالة دي ان الناس هتسقف لك، ولكن انت انتصرت فيها للشيطان مش لنفسك. تعرف ليه؟ لانك ضيعت عليك مكافأة كبيرة قوي ربنا بيعملها لنا كل اثنين وخميس، لما رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم يقول لنا فيما معناه: تفتح ابواب الجنة يومي الاثنين والخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا لشخص كان بينه وبين أخيه شحناء، فيقول: انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي إيدنا الاختيار، يا ترى هنختار المكسب الوهمي اللي في الدنيا ولا هنختار المكسب الحقيقي اللي في الآخرة؟ وفي إيدنا الاختيار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.